Salam alaikum mes chers étudiants, espérons que vous allez bien. اليوم غادي نشرحوا la première partie في le dernier jour d'un condamné. هاد لا بارتي هادي غادي نحاول ندير فيها كيف ما تعودنا في الاول، كيف ما وريتكم في اونتيغون اننا دائما كنبداو بلا فيش دو ليكتور ملي كنبغيو نخدموا شي اوفر. دونك اون كومونس دابور باغ لا فيش دو ليكتور ونديروا ريزومي جينيرال دو ليستوار، شنو واقع، نعرفوا بعدا دو كوا il s'agit هاد لوفر هادي. و ابري نديروا اون اوتر بارتي اللي غادي يكونوا فيها لي بيرسوناج وحتى لي ريزومي ديال شابيتر باغ شابيتر، يعني كل شابيتر نديروا ليها ريزومي ديالها سامبل اللي غتقدروا تحفظوهم. كنحاول نختصر، كنحاول نعطي لو ماكسيموم اي اون ميم طون نعطيك داكشي اللي انت خاصك تحفظو باش دوز الريجونال. داكوغ، دونك اون كومونس. Alors بالنسبه لا فيش دو ليكتور ديال لو ديرني جور دان كونداني، غادي نبداو اول حاجه كنبداو بلو تيتر. دونك لو تيتر لو ديرني جور دان كونداني وما خاصني ننسى فيه حتى شي حرف، دائما كنانسيستي على لورتوغراف ولا لا فيش دو ليكتور تحفظ باركور. هنا ماشي كنكسبريمي على شي حاجه وبقى يتعامل معايا الاستاذ في لورتوغراف الا خطات ولا لا. هنايا راه انت كتعطي شي حاجه اللي يعني خاصها تكون كيف ما هما حاطينها، خاصك انت تحفظها. جون دو لوفر هو رومان اتيز. الوغ هنايا لو جونر دو لوفر سي ان رومان اتيز. رومان اتيز شنو كتعني؟ كتعني واحد الروايه اللي هي كتعالج لينا واحد لاطيز، يعني واحد الاطروحه اللي كتدافع عليها بلوتو. دونك شنو هي الاطروحه المدافع عنها في هذا الرومان؟ لاطيز la thèse défendue, c'est l'abolition de la peine de mort. L'abolition de la peine de mort يعني إلغاء الإعدام. الإعدام عنده دي زيكسبرسيون حدين اخرين، يعني الإعدام ما كيعنيش غير لا بين دو مور، ماشي بوحدها هي اللي كتعني الإعدام. كاينه لا بين كابيتال، كاينه لا كونداناسيون ا مور، وكاينه ليكزيكوسيون. الا لقيتي وحده من هاد العبارات كاملين، هادو كاملين كيعنيو اعدام. دونك هادي لاش الغاء الاعدام، هاد الاطروحه اللي كيدافع عنها هاد الغومون. الوغ رجعوا لا فيش دو ليكتور ونكملوا. دونك لا دات ديكريتور تكتبات en 1828. دونك غادي نعطيكم في الغومون. الا كنتو كتلاحظوا معايا هنا شنو عندنا في هاد الغومون. Alors, le manuscrit original du dernier jour d'un condamné porte en marge de la première page mardi 14 octobre 1828, au bas de la dernière page nuit de 25 décembre 1828. La date d'écriture, il y a 1828. La date de parution ou la date de publication ou la date d'édition كاملين كنجاوبوا 1829. ليبوك او لو سيكل ديما كنت قلت لكم واحد القضيه في اونتيغون، ديما ليبوك والسيكل الا ما كنتش كنعقل عليهم ولا بلا ما نحفظهم، غير هاد لي دات هادو. عندنا شنو كيبان لك هنا في الرقم الاول 18، هنا 18 زيد ليه واحد هو شنو هو 19. دونك هنا عندنا 19 سيكل صافي بلا ما تبقى تحفظ لي سيكل. لوتور دراماتورج فيكتور هيغو سي ان دراماتورج. دونك تقدر في الريجيونال في داك الطابلو يعطيك دراماتورج جواد اوتور سي فيكتور هيغو. ردوا البال كيفاش كتكتب سميتو. دات ليو دو نيسانس 1802 ا بيزونسون، يعني تزاد en 1802 ا بيزونسون وغادي يموت en 1885 ا باريس. autre œuvre du même auteur. دونك من بين لي زوفر الاخرين اللي ديال نفس الكاتب كاين عندنا Notre-Dame de Paris, Les Misérables, Les Châtiments. Il a fait d'autres œuvres من غير هادو، ماشي مشكل، غير هو حفظ ثلاثه بلا ما تفوت ثلاثه، بلا ما تعمر راسك بشي حاجه اللي ما غتحتاجهاش. ثلاثه ديال لي زوفر نحفظهم سي سوفيزون، وغادي نوريكم كيفاش غادي نخدموهم في لي بريزونطاسيون دو لوفر دو لوتور بجوج. دونك هنا لو ناراتور بيرسوناج برينسيبال، يعني شكون هو لو ناراتور ديالنا، شكون هو الراوي ديالنا، شكون هو الشخصيه الرئيسيه اولا ليغو، يعني البطل. شكون هو البطل ديال هذه القصه؟ ماشي بحال بوطا ميرفي حيت كاينه فيها جو. راه عندنا لو ناراتور هو لو كون هو لوتور، هو سيدي محمد. عندنا نفس الشخص اللي كيكتب هو اللي كيعاود. لا هنايا فيكتور هيغو كتب لينا هذا الشيء، ولكن اللي كيعاود لينا القصه ديالو سي ان كونداني امور، واحد محكوم عليه بالاعدام، ولكن ما عرفناش حنايا السبب علاش هو تعدم وما غنعرفوش حتى سميتو ما غنعرفوهاش. دونك ندوزو الريزومي جينيرال. وقبل ما نقول لكم ريزومي خاصني نعطيكم واحد بتي شيما هكا باش تبقاو عاقلين مزيان على هذا الريزومي. دونك هنايا اول حاجه غادي نبدا بها هي هاد الشيما هذا.
دونك عندنا هنايا هذاك لو كونداني النهار اللي غيتحكم، يعني الحكم ديالو لو بروسي اللي غادي يكون او تريبونال، يعني فين او تريبونال في المحكمه. من النهار ديال الحكم ديالو، هاد القصه هادي غادي تكون من النهار اللي تحكم عليه في المحكمه حتى النهار ديال لا كونداناسيون، يعني الاعدام، لا كونداناسيون امور. هاد الغيسي غيهضر لينا على من هنا حتى لهنا شنو وقع. دونك غادي ندوزو. الوغ بالنسبه النهار اللي غادي يتحكم فيه هاد لو كونداني يحكموا عليه في المحكمه، اول بلاصه غادي يمشي ليها هي بيسيتر. دونك اول ليو دو سيجور هو بيسيتر. دونك غادي يديوه البيسيتر. شنو هو بيسيتر؟ بيسيتر هو لا بريزون، هو السجن اللي غيدوز فيه المده اللي غادي يتحكم بها قبل الاعدام. دونك سي لا بريزون، السجن سميتو بيسيتر بحال الكاشه ديالنا. دونك هنايا من بعد ما غادي يخرج من بيسيتر اخر نهار في حياته بيان سور غادي يكتب لينا، غادي يكون في لا كونسيرجوري. بيان سور هاد بيان سور هاد الغومون هادي كيكتبها، هاد الغومون كيكتبها وهو في اخر نهار في حياته، يعني هو اللي النهار اللي غيقرر فيه الكتابه. هو قرر الكتابه فاش كان في بيسيتر، مي مني بدا كيكتب صافي ديجا كانت ديك الساعه اخر 24 ساعه في حياته. دونك هنايا دونك هنا من بعد ما غادي يدوز من بيسات غادي يديو لا كونسيرجوري اللي فيها المدير والورق في تما فين غيسنيو هذا باش غادي يديو البلاصه فين غيتعدم. بحال قلتي الكوميساريه هذه وكتكون في المدينه، يعني وسط المدينه، هذه برا المدينه، وهنا هذه في وسط المدينه غتكون في باري. داكوغ. دونك هنايا اخر بلاصه غادي يمشي لها هي لوتيل دو فيل، فندق المدينه. هاد لوتيل دو فيل علاش مشاو ليه؟ علاش لوتيل؟ حيتاش لا بلاص دو غريف، بلاصه ديال الاعدام اللي غادي يمشي لها الاخر اللي غيتعدم فيها. دونك لا كونداناسيون غادي تكون تكون في لا بلاص دو غريف، لا بلاص دو غريف. دونك غادي تكون لا كونداناسيون ديالو في لا بلاص دو غريف. اللي ما كيبانش مزيان. دونك هنايا الاعدام، مكان الاعدام هنا ما باينش مزيان، هذاك الشيء ضربت عليها. مكان الاعدام ديالو البلاصه فين غيتعدم سميتها لا بلاص دو غريف. دونك هنايا غادي يديوه لوطيل دو في، هي حيتاش هذا لوطيل هذا قريب لهذا المكان هذا، الساحه ديال اللي غيتعدم فيها. دونك وفي الغومون يعني المده دونك هادو هما لي ليو دو سيجور، هادو كيتسماو لي ليو دو سيجور، هادو اماكن ديال الاقامه ديالو. دونك لي ليو دو سيجور هما بيساتر، لا كونسيرجوري ولوتيل دو في. المده ديال الاقامه ديالو في السجن، المده اللي دوزها في السجن هي 6 سيمين، 6 سيمانات. يعني من هنا حتى لهنا غادي يدوز لينا شحال؟ 6 سيمين. كاينه 6 سيمانات، هذه كتسمى durée de séjour en prison، يعني مدة الإقامة في السجن. هو دوز سيمانات، 6 سيمانات بيان سور دوزهم في بيسات، حيت هادو آخر نهار في حياته ديجا. دونك 6 سيمانات دازت في هاد القصة كاملة. ولكن امتى كتب في آخر نهار في حياته، هذاك الشيء تاع عنوان سميتو لو ديرني جور دان كونداني، يعني آخر يوم في واحد محكوم عليه. دونك بيساتر مني غادي نجيو نقراو الغومون غنلقاو بيساتر كيهضر عليها ولا كيهضر على لي زيفينمون اللي وقعوا في بيساتر من شابيتر 1 حتى للشابيتر 21، يعني حتى للشابيتر 21. وهنا عاوتاني كونسيرجوري من الشابيتر 22 حتى للشابيتر 47. ومن الشابيتر ولوتيل دو في بقاو ليها دو شابيتر اللي هما 48 و 49. بالنسبه للشابيتر 47 راه ما فيها حتى شي ايفينمون وحتى شي حاجه ما مكتوبه، بالعكس الوراق ديال هذا الشابيتر كيقولوا انهم توضروا او لا ما قدرش يكتب، ما كانش عنده الوقت باش يكتب. يعني لي زيفينمون اللي غادي نكونوا مثلا ملي غادي نكونوا كنخدموا على الريزومي ديال شابيتر باغ شابيتر، نوصلوا شابيتر 47 راه ما غاديش نديروا ليها ريزومي، غادي نقولوا بلا كاينه غير اون نوت دو ليديتور، يعني كاينه غير شي حاجه كتبها لينا الموزع كوم كوا راه الوراق توضروا ولا هذا. دونك هادشي اللي كاين عندنا هنايا. هادو la conciergerie au bistro ou l'hôtel de ville هما les lieux
de séjour يعني الاماكن اللي كان فيهم هذاك لو كونداني. دونك الا بغينا نقولوا هادشي كامل في واحد الريزومي اللي تكون بسيطه هي شنو هي ان لو ناراتور est un condamné à mort. Alors le narrateur est un condamné à mort qui se trouve dans une cellule يعني غادي يكون في واحد الزنزانه il nous parle de ses souvenirs غادي يعاود لنا على quelques souvenirs يعني شي ذكريات ديال الماضي كاع قبل من البروسي ديالو الطفوله ديالو لادوليسونس وغادي يهضر لنا على المعاناه ولا الاحاسيس ديالو اللي كانوا كيحس بهم وهو في السجن بوندون ديك 6 سيمين من نهار اللي حكموا عليه حتى النهار ديال الاعدام ديالو. وغادي نكتب هذا الريزومي هادي. دونك عندنا بيان سور النهار اللي غادي يعدموا عليه لا كونداناسيون امور غادي تكون 4 اور هادي حفظوا بلا 4 العشيه 4 اور دو سوار كانت عنده الاعدام ديالو صافي. ومن بعد نعطيكم ملي نكون كنشرح لكم شابيتر باغ شابيتر كل شابيتر نقول لك كل شابيتر نحاول الا ذكروا لينا بيان سور الوقت اكزاكت غادي نعطيه لك وكل بلاصه معاياش كان فيها بالضبط الوقت. دونك هنايا غادي ناخذوا ريزومي جينيرال. الوغ لو ناراتور est un condamné à mort qui se trouve dans une cellule à Bicêtre. Il nous parle يعني كيهضر لينا على il nous parle de ses souvenirs يعني كيهضر لينا على الذكريات ديالو et de ses souffrances depuis المعاناة ديالو من نهار ديال الحكم ديالو depuis son procès تلاش حتى النهار ديال la condamnation jusqu'à sa condamnation à mort. وهذه هي الريزومي ديالي. دونك الا سولوني شنو هما لي ليو دو سيجور راه واضحين بيسيتر لا كونسيرجوري لوتيل دو في امتى تعدمك سي 4 heures du matin 4 heures du soir pardon لا دوري دو سيجور اون بريزون شحال دوز في الحبس 6 سيمانات. دونك هادشي اللي كاين. من بعد هاد الريزومي هادي ان شاء الله غادي نديرو دابا لا دوزيام بارتي اللي بيان سور غتلقاوها في اون اوتر فيديو اللي غادي نخدم على لي ريزومي ديال شابيتر باغ شابيتر و او ميم طون وانا كنشرح لكم الريزومي غادي نعطيكم واحد شويه من في لا فيديو غنهضر فيه على لي بيرسوناج بيسك ما كاينينش بزاف ديال لي بيرسوناج بحال اونتيغون ولا باطا ميرفاي. دونك ما نحتاجش ندير 3 بارتي في لو ديرني جور دان كونداني اي سوفي غير هاد 2 بارتي وغادي نساليو. دونك هنايا نعاود نقرا résumé باش تكتبوا على خاطركم وتسمعوا مزيان شنو كنقول. دونك لو ناراتور est un condamné à mort. دونك عندنا الراوي اولا اللي كيحكي لينا البيرسوناج برينسيبال هو واحد محكوم عليه بالاعدام كي سو تروف dans une cellule اولا ان كاشو. سيلول ولا كاشو بجوجهم كيعنيو سيلول كتعني اولا كاشو بجوجهم كيعنيو زنزانه صافي. Donc cellule ou la cachon dans une cellule à Bicêtre. Il nous parle de ses souvenirs et de ses souffrances depuis son procès. اللي كيهضر لنا على الذكريات ديالو على المعاناه ديالو من نهار الحكم ديالو jusqu'à sa condamnation à mort. ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله اللي غادي تكون على لا سويت ديال لو داني جور دان كونداني. وكيف ما قلت لكم غادي تكون على الريزومي ديال لي شابيتر كاملين شابيتر باغ شابيتر و لي بيرسوناج ديال هذا الرومان.